السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نكملو كور ديال التيرمو شيمي على الموقع www.exomaroc.com. اليوم ان شاء الله غادي نشوفو لا فارياسيون دو انتالبي افيك لا تمبيراتور، ما يسمى بلي لا لوا دو كيرشوف. الوغ نشوفو لا غولاسيون ونشوفو فوقاش كنطبقو هاد لا غولاسيون هادي. سامبلومون كيكون عندنا واحد دلتا اش دو رياكسيون هي اللي بغينا نقلبو عليها فواحد درجة الحرارة معينة تي 2 كتساوي لنا دلتا اش دو رياكسيون بواحد الدرجة معينة تي 1 بلوس لي زانتيغرال تي لي بون تي 1 تي 2 دلتا ديال سي بي ولا في، اما كاباسيتي كالوريفيك على بريسيون كونستونت ولا كاباسيتي كالوريفيك على فوليم كونستونت، على حساب البروف شنو عاطيك، واش بي كونستونت ولا في كونستونت. كتحط له هنايا واش بي ولا في دي دو تي، دونك سي انتيغرال بسيط. الوغ فوقاش كنطبقو هاد لا لوا دو كيرشوف؟ اكزومبل بحال هاد ليكزومبل هذا. الوغ في ليكزومبل شنو عاطينا هنايا؟ عاطينا لا بريسيون كونستونت، حيت كنخدمو في لا بريسيون كونستونت يعني ان هنايا نخدمو بسي بي. سي بيان نحيو هاد البي هادي، دونك كنعطيونا في كونستونت غنخدمو بالسي في. سي بيان كاباسيتي كالوريفيك على بريسيون كونستونت، دابا نخدمو على بريسيون كونستونت. الوغ شنو عاطينا هنايا؟ لاحظ معايا، عاطينا واحد الرياكسيون. شو كي دايره هاد الرياكسيون؟ سامبلون بسيطه، عندنا الكربون بلس او 2 ياك، اشنو كيعطينا؟ كيعطينا سي او 2 صافي. عاطينا في واحد درجه الحراره ا 298 كلفن صافي. دلتا اش ديال هذا عاطينا دلتا اش دو رياكسيون، عندنا النتيجه ديالو. دونك وعاطينا واحد رياكسيون اخر لا ميم بحال كيما كتشوف هذا سي سي او 2 او 2 سي او 2 سي او 2. شكون اللي متغير في هاد دو رياكسيون؟ هو درجه الحراره. هاد الرياكسيون في واحد الوسط عنده 298 كلفن، وهذا واحد الوسط 400 كلفن، يعني متغيره درجه الحراره ديالو. وحتى دلتا اش دو ار تغير. دونك اشنو كنستنتجو؟ اشنو قلنا لو اونتالبي اون جينيرال باش كتغير اما بلاسونس ديال الرياكسيون، لاسونس عندنا رياكتيف هنا ولا برودوي. دونك الا بدلنا السونس الاتجاه ردينا هنايا، دونك كان هكا الاتجاه، دونك عندنا دلتا اش دو رياكسيون عندها واحد النتيجه سيري صافي. وإلا بدلنا لاسونس الاتجاه، هادشي راه قريناه، الا بدلنا السونس يعني كنزيدو موان هنايا كتولي موان، داكشي اللي عندنا كيولي موان سي بيان. الا ضربنا في لا كونفيكسيون ستوكيومتريك اكزومبل 2 خاصنا نضربو حتى هنايا في 2 صافي. دونك قلنا جوج حاجات اللي كيغيرو دلتا اش دو رياكسيون. دلتا اش اونتالبي شكون كيغيرها؟ جوج حاجات، اما لاسونس اما لا كونفيكسيون ستوكيومتريك، اما واحد المعامل نضرب عليه بحال جوج سي بيان. هادشي راه شرحنا الحسابيته. ثالث حاجه استنتجناها هنايا كتغير اونتالبي وهي لا تمبيراتور، درجه الحراره. دونك كما كنشوفوا درجه الحراره هنا 298 كلفن، هنايا 400 كلفن. دونك دلتا اش هنا تغير، كان عندنا دلتا اش دو ار، دابا دلتا اش بريم دو ار. دونك اول حاجه استنتجناها في هذا الكور هذا ان درجه الحراره الوسط فين غادي يوقع الرياكسيون كتغير لو اونتالبي ديالو سي بيان. الوغ نرجعو لا لوا دو كيرشوف. الوغ شنو عندنا هنايا؟ شنو البروف شنو كيعطيك؟ البروف كيعطيك دلتا اش دو رياكسيون، ما كيعطيكش دلتا اش دو رياكسيون بريم، ما كيعطيكش. هذه هي كتقلب عليها نتايا صافي. فهاد درجه الحراره 400 كلفن كيعطيك لا كاباسيتي كالوريفيك على بريسيون كونستونت ديال كربون وديال او 2 وديال سي او 2. ها هما عطيهم لنا. قلنا عطينا لا كاباسيتي كالوريفيك على بريسيون كونستونت ديال كربون في ليتا سوليد سي بيان. راه شوف معايا اكزومبل بحال قلت عندنا كاباسيتي كالوريفيك ديال اش دوزو، اش دوزو في ليطا ليكيد، راه ما كتساويناش سي بي ديال اش دوزو في ليطا ديال غاز صافي. راه الا كان اش هنايا كما كنشوفوا الماء في ليطا ديال ليكيد يعني بحال سائل ما، دونك سي بي ديالو لا كاباسيتي كالوريفيك ديالو راه ما كتساويناش لا كاباسيتي ديالو الا كان بخار صافي. راه ما بحال صافي سي بيان. هادشي خاصكم تركزوا فيه، داكشي علاش قلنا لكم في تيرمو شيمي
كنركزو بزاف على هاد لي طا هادو هاد الحالات هادو صافي سي بيان. خاصك الحالة فين كاين هاد اش دوزو خاصك ديما تحطهم وركز عليهم. راه هنا فاش كيلعب لك البروف في ليكزا غير على هادو دونك انت كتلف كيتحط بحال كتحطهم لا راه ماشي بحال ركز معايا. دونك حنايا في هاد الكون هذا نستنتجو بزاف القوالب اللي كيتحطوا في ليكزا صافي. الوغ اشنو قلنا كيعطينا كاباسيتي كالوريفيك ديال السي سوليد، ها هو عطيه لنا النتيجه ديالو. دونك عطينا النتيجه ديالو وعطينا السي بي ديال او 2 عطينا حتى هو النتيجه ديالو ايطا كاز، ها هي ايطا كاز كتبتها هنا عطينا النتيجه ديالو. السي بي ديال سي او 2 عطينا النتيجه ديالو وعطينا دلتا اش دو رياكسيون هنا اونتالبي دو رياكسيون عطينا النتيجه ديالو واونتالبي دو رياكسيون بريم في هاد الدرجه ديال 400 كلفن ما عطيناش النتيجه ديالو. هذه هي اللي بغينا نقلبوا عليها. دونك حيت كيعطيك بحال هاد التمرين كتخدم لا لغه دو كيرشوف سي سامبلومون. اش كيقولك لا لغه دو كيرشوف؟ كيقول لا اونتالبي دو رياكسيون ديال تمبيراتور دو اللي كتقلب عليه انت. دونك هنا في هاد ليكزومبل على ما كنقلبوا على دلتا اش نكتبوا هنايا. دونك لا لغه دو كيرشوف كتقول لنا دلتا اش دو رياكسيون بريم هو اللي كنقلبوا عليه ياك بعدا هو اللي كنقلبوا على النتيجه ديالو. اشنو كيساوي لنا؟ اول حاجه كيساوي لنا لا اونتالبي دو رياكسيون ا تمبيراتور الاولى ديبي يعني في 298 يعني دلتا اش دو ار يساوي لنا لو اونتالبي دو رياكسيون الاولى سي بيان بلوس لي انتيغرال ديما شوف تمبيراتور ديال هذا هو اللي كيتحط هنايا في التحت صافي. دلتا اش دو ار ها هي فين راه التمبيراتور ديالو 298 كتبها له هنا 298 ديما باش ما تلفش وهذه كتكتب الفوق. دونك حنايا دلتا اش دو بريم دو ار فين راها هي 400 كلفن 400 كلفن سي بيان. دونك هنايا دلتا سي بي دي دو دي دو تي. كيفاش نحسبوا دلتا سي بي؟ صافي لا كاباسيتي كالوريفيك. دلتا سي بي ها هي لا رولاسيون ديالها. دلتا سي بي شنو كتساوي لنا دلتا سي بي؟ ركز معايا كتساوي لنا سي بي ديال لو برودوي موان سي بي ديال لو رياكتيف صافي. سي بي ديال لو برودوي موان سي بي ديال الرياكتيف. الوغ غنحسبو دابا سي بي ديال لو برودوي. اشنو عندنا في لو برودوي؟ اشنو عطانا هنايا؟ عطانا سي او 2 بوحدها في لو برودوي في النتائج شحال عطانا سي او 2. دونك غنحطو دلتا سي بي في لا برودوي هنا عطاونا هي سي بي دو اش دو سي او 2 ايطا غاز عطينا النتيجه ديالها كنحطوها هنايا ناقص سي بي دو رياكتيف يعني سي بي ديال الكربون والاكسجين هادو هما الرياكتيف اللي عندنا. دونك ناقص سي بي ديال الكربون ناقص سي بي ديال او 2 صافي. هنا في ايطا اش غاز هنا في ايطا سوليد صافي. هذه هي هذه هي دلتا سي بي صافي. دلتا سي بي هي النتيجه ديالها. دونك كنجيو لهنايا كنحطو لو اونتالبي دو رياكسيون بريم اللي كنقلبو عليها كتساوي صافي. كنحطو هنايا ابليكاسيون نيميريك داكشي عاطينا هو راه كيعطيك الارقام هنايا كتحطهم كدير بلوس كتحسب لي زانتيغرال عادي 400 وهنا 298. هنا دلتا سي بي كتحط هادشي النتائج ديالو سي بي ديال سي او 2 اكسيتيرا موان سي بي ديال سي موان سي بي ديال او 2 على دي 2 شي سامبلومون ها هو اللي كيتسمى ما يسمى بلي لا لوا دو كيرشوف. الوغ نشوف واش كتصور. وي كتصور حركنا شويه سي بيان. هذا اللي كيتسمى لا لوا دو كيرشوف. الوغ انتباه واحد الحاجه انديبوندون اللي كيغلطوا فيها الناس بزاف هنايا في هذا التمرين هذا ما عندناش لو كونفيسيون ستوكيومتريك العوامل. دونك الا عندنا شي عامل هنايا راه خاصنا نضربوه في السي بي صافي. دونك حنايا سي بي اكزومبل سي بي ديال لو برودوي اكزومبل برودوي سي بي ديال برودوي اش كيساوي لا سوم ديال لو برودوي اللي عندنا ياك لا سوم دو برودوي عندنا هنا سي او 2 ولا كان عندنا زائد اش دوزو اكسيتيرا كدير لا سوم ديالهم ياك بعدا. دونك فاش في اي هي لا كونفيسيون ستوكيومتريك. راه كان عندنا هنايا اكزومبل كان عندنا جوج هنايا. دونك غادي نجيو هنايا غادي نضربو هادي غنضربوها في جوج. ركز معايا
يعني لا كونفيسيون ستوكيومتريك الا كان جوج هنا ضرب لي في جوج هنايا صافي. هنا ما عندناش حنا كونفيسيون ستوكيومتريك هو واحد هنايا واحد داكشي علاش ما ضربناش. يعني في اي هاد لا غولاسيون كتبوها في اي فوا سي بي دو اي صافي توتال لي صافي كاباسيتي كالوريفيك لي صافي ديال لو برودوي كاباسيتي كالوريفيك ديال البرودوي كتعطينا لا سوم ديال لو برودوي في في اي سي بي. لا ميم بالنسبه لا رياكتيف الكاباسيتي كالوريفيك ديال الرياكتيف دونك اش كتساوينا لا سوم ديال الرياكتيف ديال في اف سي بي اي صافي. هادي الا كان عندنا لا بريسيون كونستونت، اما الا كان عندنا الفوليوم كونستونت كنديرو بلاصه بي كنديرو في صافي. هادشي سامبلومون هادي كيغلطو فيها بزاف الطلبه، دونك ركز عليها لو كونفيسيون ستوكيومتريك الا كانوا ضرب لي في لو كونفيسيون ستوكيومتريك هنايا ما كاينينش ما تضربش سي سامبلومون. الوغ نحيو هادشي. هادي هي لا ميثود دو كيرشوف، ولكن هنايا حيت يعطيك بحال هاد ليكزومبل راه فيه دو ميثود. راه يقدر البروف يقول عطيني on utilise la méthode de siècle de siècle. يلا شنو غادي دير خاصك تفهمها. راه ماشي يقولك ديما لا ميثود دو كيرشوف، لا باش تخدم لا ميثود دو كيرشوف راه ماشي ديما. دونك حنايا خاصنا نشوفو دو ميثود اللي كيتحسبوا هنا، كاين لا ميثود دو كيرشوف كاين لا ميثود دو سيكل. دونك غنشوفو دابا لا ميثود دو سيكل كيفاش كنخدمو بها باش نفهمو مزيان هادشي. لا ميثود دو سيكل الوغ كتبوا هنايا méthode de cycle صافي. لا ميثود دو سيكل شنو عندنا؟ دونك غنحطو هاد ليكزومبل باش اننا نشوف شحال سي بيان. نحطو هاد الميثود هذا، نحطو هاد الميثود اللي عندنا هنايا، عندنا سي سوليد ياك سي بيان بلس او 2 ديال الغاز شنو كيعطينا؟ سي او 2 سي بيان ديال الغاز، وعندنا سي سوليد بلس او 2 تاع غاز كيعطينا سي او 2 ديال لو غاز سي بيان. الوغ قبل ما نشوفو عندنا دلتا اش دو ار عندنا النتيجه ديالها، اونطالبي دو رياكسيون عندنا النتيجه ديالها، وهنا اونطالبي دو رياكسيون بريمي اللي كنقلبو عليها سي بيان. الوغ غنديرو واحد الرابيل قبل ما ندخلو لا ميثود دو سيكل باش ما نلقاوش شي مشكل سي بيان. الوغ قلنا سي بي وهي لا كاباسيتي كالوريفيك على بريسيون كونستونت سي بيان. هادي سي بي حلينا المشكله ديالها. تبع معايا دابا الا عندنا سي في الحاله سوليد ياك ومشات سي في الحاله سوليد، ركز معايا راه شي مره كيعطيك هنا سوليد وكيعطيك هنايا بحال قلتي ليكيد، هنا عاوتاني راه حاجه اخرى. دونك حنايا راه سوليد مازال ما وصلنا حنا ديك المرحله ديال سوليد ليكيد ولا شي حاجه، هادشي غنقراو من بعد. راه كان عندنا سوليد وليكيد هنا غادي يكون دلتا اش، غادي يكون عندنا شي 3 دلتا اش، حيت كيكون عندنا سوليد سوليد كيكون عندنا دلتا اش وحده. دونك دلتا اش هنايا لو اونطالبي هنايا لو اونطالبي شنو كتساوي؟ تبع معايا بحال هاد ليكزومبل راه مسيسي. اشنو كان عندنا هنا درجه الحراره شحال؟ درجه الحراره هنا شحال هي؟ 298 كيلفن ياك، وهنايا شحال؟ 400 كيلفن ياك، هنا 298 وهنا 400 كيلفن ياك. بغينا نحسبوا هاد دلتا اش هادي من هنا لهنا، كنخدموا بروميير لوا دو جول. اش كيقولنا بروميير لوا دو جول؟ لا دوزيام لوا دو جول. اما بروميير لوا دو جول راه بالنسبه لا فوليوم كونستون. اش كيقول بروميير دوزيام عفوا دوزيام لوا دو جول. خدموا لا دوزيام لوا دو جول. كيقول ان كيو بي كتساوي لنا لي زانتيغرال ديال تي 1 على تي 2 تي 1 ان سي بي تي 2 صافي. هادشي اللي غادي نخدمو. كيو بي كنعرفوها هي شكون هي؟ هي دلتا اش، هي الاونطالبي. شي راه شحنا صافي. الاونطالبي كتساوي لنا الاونطالبي ديالها كتساوي لنا تي 2 على تي 1. غنمحيوها. تي 2 شكون هي؟ تي 2 هي لايطا فينال، تي 2 هي 200 هي 400 عفوا 400 كيلفن، وهنا شحال؟ 298 سي تري بيان. ان حنا خدامين فهم المول، يعني ان كتساوي لنا 1 سي بيان. سي بي
اللي غنخدمو هنا هي السي بي ديال ديال هذا. هنا نخدمو لا ستي كالوريفيك ديال ديال لو كاربون بحال سوليد. على دي تي حنا حسبنا ديال اش من هنا لهنايا صافي. سي بيان. دابا تصور انه عاطيك هنا سوليد وعاطيك هنا بحال قلتي ليكيد صافي. راه ما تلقاش ديال اش وحده. باش تمشي لهاد المرحله هادي، هاد المرحله هادي غادي نقراوها. من هاد المرحله كيكون 3 ديال اش. اش كيكون عندنا؟ كيكون عندنا سي ديال سوليد كيمشي بعدا سي ديال سوليد، ومن سي ديال سوليد عاوتاني كيمشي سي ديال ليكيد، ومن سي ديال ليكيد غيمشي عاد سي ديال ليكيد اللي بغينا صافي. دونك هنا كتكون ديال اش 1 ديال اش 2 ديال اش 3. ركز معايا مزيان، هادشي راه غادي نقراو، هادشي غنقراو في الحصص الجايه صافي. يعني عندنا 3 ديال اش من السوليد ليكيد. حنا راه خدامين دابا راه من السوليد السوليد. داكشي علاش ديال اش وحده كنديرو لها هكا. راه هادي اخطاء فادحه كيوقعوا فيها الطلبه صافي. من السوليد سوليد ركز، ديما كتركز حتى في هاد ليطال اللي عاطيك سوليد سوليد غاز غاز. دونك سهل اكزومبل سهل. وكان عاطينا هنا غاز ليكيد، او لا خصنا نشوفو 3 ديال اش نحسبوهم. وهادشي غادي تطرقوا ليه الحصص الجايه ان شاء الله كيفاش كنحسبوهم بشويه علينا صافي. بدنا نطبقوا لا لوا دو جول ها هي. دونك دابا غادي نتطرقوا لهاد التمرين هذا كيفاش غنحسبوه. الوغ نمحيو هكا. الوغ نشوفو بعدا واش كتصور الكاميرا بعدا، حيت شي مره كتوقف. سي بيان كتصور. الوغ اشنو غنديرو؟ شوف معايا شوف معايا. من هنا لهنا اشنو عندنا؟ من هنا لهنا عندنا واحد اشنو؟ واحد ديال اش. فهمناها. من هنايا لهنايا عندنا ديال اش نسميوها اونطالبي 1 صافي. من هنا لهنا من او 2 اشنو عندنا حتى هي؟ عندنا واحد اونطالبي اشنو 2 نسميوها 2. ومن هنا لهنا عندنا واحد اونطالبي 3. سي بيان. الوغ لا ميثود دو سيكل سهله. كنجيبو واحد الاتجاه بحال هكا ونختارو هكا بلوس. دونك ديال اش 1 ديال اش 2 ديال اش 3 غنوريكم كيفاش كتحسبوها. راه ساهل. كنديرو لا بروميير لوا دو جول لا دوزيام لوا دو جول على حساب واش عطينا بي كونستونت لا في كونستونت. الا عطينا في كونستونت كنخدمو لا بروميير لوا دو جول، عطينا بي كونستونت كنخدمو دوزيام لوا دو جول سي سامبلومون. الوغ هنايا كما كنشوفو غنخدمو لا ميثود دو سيكل. كنختارو واحد الاتجاه موجب، ها هو الاتجاه موجب اللي اختارينا. هذا لا ميم سونس ديال اش ار، راه لا ميم سونس ديال اش ار لا ميم سونس مع البلوس ديال بلوس وي. حتى هذا ديال اش 3 حتى هو لا ميم اتجاه. دونك هنايا هادي انفيرس موان ديال اش ار بريم انفيرس. هادي انفيرس موان ديال اش 2 انفيرس. هذا انفيرس موان ديال اش 1 انفيرس. كتساوي كلشي صفر. هذه هي لا ميثود دو سيكل سي سامبلومون. حنا اش بغينا هاد النتيجه ديال هذا نجيبوه ليه. يعني دلتا اش ار فاهم كتساوي دلتا اش ار ياك زائد دلتا اش 3 ناقص لونطالبي 2 ناقص لونطالبي 1. سي سامبلومون حنا حسبنا دلتا اش دو رياكتيف باستعمال لا ميثود دو سيكل. سي بيان. دلتا اش دو ار هذه عندنا النتيجه ديالها كتكون معطيه لنا. دلتا اش 3 ودلتا اش 2 ودلتا اش 1 كنحسبوها. كيفاش كنحسبوها؟ سامبلومون كنخدموا لا ميثود دو سيكل. الوغ غنمشيو لدلتا اش 1. دلتا اش 1 اش كتساوي؟ كنخدموا دوزيام لوا دو جو. دلتا اش 1 اش كتساوي لنا؟ ركز معايا شوف. كتساوي لي زانتيغرال كنديرو ديما هكا. لي زانتيغرال ها هي لي زانتيغرال لو تمبيراتور اللي عندنا هنايا فينال شكون هو؟ هي 400. وهنايا شحال عندنا؟ 298 كيلفن. سي بيان. كنحطو هنايا ان راه قلنا 1 مول. سي بي ديال اش؟ ديال سي سوليد على دي تي. ها حنا حسبنا. كتحسب لي زانتيغرال كيكون هادي عاطيك النتيجه ديالها، راه قلنا عاطيك النتيجه ديالها. دونك كنحسب لي زانتيغرال عاطيك ديال اش. لا ميم بالنسبه لدلتا اش 2 دلتا اش 3 دلتا اش 2 ودلتا اش 3 سي سامبلومون لا ميم حتى هي. لي زانتيغرال من 400 حتى 298 سي بي ديال اش دلتا اش 2 ديال او 2 في ايطابيس على دي تي. لا ميم حتى هنايا 400 298 سي بي ديال او ديال سي او 2 على ايطاكاز على دي تي. غتعطيك نفس النتيجه. غتعوض هنايا، غتعوض هنا في لا رياكسيون هنايا تعطيك نفس النتيجه.
اللي لقينا في لا لوا دو كيرشوف. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. سي بيان. الوغ سي بيان كتصور. الوغ كيما شفتي نقدروا اننا نمشيو نعوضو هنا، نعوضوها دلتا اش 1 نعوضوها بلاصتها، دلتا اش 2 نعوضوها بلاصتها، دلتا اش 3 نعوضوها بلاصتها، وتعطينا نفس النتيجه اللي عطاتنا في المره اللي فاتت في ديك لا لوا دو كيرشوف. نقدروا نعوضو، نمحيو هنا ونعوضو، ما كاينش مشكل. نعوضو كتبان لكم تحت هنايا وي كتبان. دونك نعوضو هنايا. اشنو قلنا؟ قلنا ان عندنا دلتا اش، نصغر شويه الكتابه، دلتا اش دو ار بريم اللي بغينا نحسبو اشنو كتساوي؟ كتساوي دلتا اش دو ار، ديما نكتبوها دلتا اش دو ار، راه عندنا النتيجه ديالها ها هي ياك. زائد حط لي لي زانتيغرال ديالي، لي زانتيغرال ديالي عندنا لي زانتيغرال دلتا اش زائد دلتا اش 3، فين دلتا اش 3 هو 400 و 298 سي بي ديال سي او 2 في ايطا غاز على دي دو تي لا ميم بلوس موان عفوا موان دلتا اش 2، هي دلتا اش 2 400 و 298 سي بي ديال او 2 سيتي في ايطا غاز موان لي زانتيغرال ديال 400 و 298 في ايطا اس بي ايطا ديال سي على دي دو تي، هنا دي دو تي منساوهاش. سي بيان. الوغ نقدرو عندنا نفس لي زانتيغرال، نفس لي بون، يعني نقدرو نعملو بهم، ما كاين حتى مشكل. كتساوي لنا كتبان لكم هادي باش ما نوقعوش ما كتبانش، ولكن نقدرو نمحيو هادشي صافي. هاد النتائج راه عندنا، نكتبوها هنايا. شحال كتساوي لنا؟ دونك هنايا شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دلتا اش ار في لي بون بلوس، حنا نديرو بلوس لي بون اللي عندنا. لي بون اللي عندنا هما 400 ياك و 298. غنحطو ها هي، نعملو بهاد لي بون هادو، غتعطينا سي بي هنايا، سي بي ديال سي او 2 ايطا غاز ناقص سي بي ديال او 2 ايطا غاز ناقص سي بي ديال سوليد دي دو تي. كما كتشوفوا هذه هي لا ميثود دو كيرشوف. ها هي نفس الحاجه، غير هذه طويله شويه من السيكل، راه لا ميم، راه هي نفسها. يعني حنا لقينا النتيجه، هذه هي لا ميثود دو سيكل. كتحط دلتا اش دو ار وكتحط سي بي ديال لو برودوي موان سي بي ديال رياكتيف. ها هي سي سامبلومون. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. نتلاقاو في كور جديد ان شاء الله بالنسبه للترموشيمي. سي سامبلومون هاد الحصه هادي راه بسيطه، دونك فيها القوالب اللي يقدر يتحط لك البرو بحال لا كونفيسيون ستوكيومتريك اللي قلنا اكسيتيرا. الا كان هنا سوليد وهنا غاز راه ما كيعطيناش دلتا اش وحده، كيعطينا 3 دلتا اش. دونك هنايا راه عندنا سوليد داكشي علاش عطانا دلتا اش وحده. في لا ميثود دو سيكل. الوغ نتمنى انكم فهمتوا لا ميثود دو سيكل. سي سامبلومون بسيطه بزاف، غير انك خاص تخدم بزاف التمارين. الناس اللي مشاركين معنا في العرض نخدموا بزاف التمارين، دونك غادي يجيك هادشي بسيط بزاف. تيرموشيمي ساهل، دونك نضرب المونسيون ديالك. الوغ نتلاقاو في كل جديد ان شاء الله بالنسبه للتيرمو